وصفه البنات خطيرة وزوينه وسهلة وفي متناول الجميع. هذه البنات راه الجلب، يمكن ديرها المراة المتزوجة للزوج ديالها، او البنت اللي باقا بلا زواج، او ديرها البنت الحبيب ديالها او الخطيب ديالها او الشريك ديالها. هذه البنات راه زوينة في جلب الحبيب او الزوج ديالك او الشريك ديالك، او ديرها حتى لنفسك باش الناس تردر ليك زوين. اليوم البنات غادي نشريو 5 دراهم ديال عودات القرفه، ولا 2 دراهم ولا 3 دراهم على حسب قد فلوسك، وغادي نجيبو جوج بحال هادو ديال القرفه. شفتوهم البنات؟ القرفه نقسموها على جوج بحال هكا. شفتوا البنات؟ وحده غنهزوها معنا حماوه، ووحده غادي نتفوسخوا بها البنات. هذه البنات راه زوينة حماوه وقبول ان شاء الله. غادي ناخذ السيلو وغناخذ الاولى، حنا غناخذ السيلو ياك، وغادي ناخذ الاولى. بغيتي تكتبيها الحبيب ديالك او الزوج ديالك او الشريك ديالك، كتبي اللهم القي محبتي على فلان ولد فلانه وزينه في عيني ويشوفني. كتبيها 7 المرات. بغيتي تكتبيها لراسك انتي، يعني الناس باش تبغيك، غتقولي اللهم القي محبتي على كل من رآني والقي المحبة في قلبه، يعني هذه الجميع. بغيتي تكتبي للحبيب ديالك كتبي سميتك وسميتو، اولا كتبي اللهم اجلب محبتي لفلان ولد فلانه وزينه وزين عينه يشوفني 7 المرات. صافي. وجيبي مجمر وتكوني على نيه وطهارة، ولوحي الاولى في المجمر، هذه وتلوحيها في المجمر وتخطي عليها. صافي. وغتاخدي الثانية، ها هي غتجيبي الثانية الاولى، صافي تبخرنا بها. غتاخدي الثانية وغتكتبي عليها اللهم القي محبتي، الا بغيتي ديريها الحبيب ديالك او الزوج ديالك، على فلان ولد فلانه، ولا بغيتي ديريها لنفسك ديريها، كتبي اللهم القي محبتي على كل من رآني والقي المحبة في قلبه، وهزيها وهرسيها بحال هكا هانتوما، وديريها في الصاك ديالك. هذه البنات راها زوينة، القرفه راها زوينة، قبول وسخونه ومحبه. كتبيها بإبرة او بالستيلو اللي عندك، كتبيها بإبرة او ستيلو ان شاء الله. راه البنات هذه زوينة في الجلب وقبول حتى في التوسيخه. بهاد الوصفة البنات اللي عطيتكم ان شاء الله حصرية، راها القرفه زوينة في القبول وحتى في التوسيخه، راها سخونة وكتجلب الشريك ديالك الحبيب ديالك، او تجلب الناس ليك باش يعودوا يحبوك باش يعودوا يبغوك. ديروها البنات وردوا عليا، وديروا معاها الكتبة اللي قلت لكم. ضروري البنات ديروا معاها الكتبة اللي قلت لكم باش تصدق لكم الوصفة، ماشي تمشي تاخذي على القرفه وديريها في البسطام او تبخري بها، لا، ديري فيها الكتبة اللي قلت لك بالستيلو او ابره اللي متواجد عندك، نقشيها بابره او بالستيلو وكتبيها وتشوفي. هذه البنات راها خطيرة في الجلب، حماوه وجلب. نتمنى البنات الوصفة تعجبكم اليوم، وما تنسوش دعموني في الصفحة ديالي ان شاء الله باش نكبروها مجموعين. واي سؤال اي توصيخات اللي بغيتو قولوها ليا في التعاليق. وبسلام عليكم البنات.